السلام عليكم. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نخدمو واحد ليكزيرسيس تاع ليكزامان. دونك اكزامان دو ميكانيك اناليتيك اي فيبراسيون الور لاني 2018 2019 2019 2020. هذا نتا العام اللي داز البروف راح غلط انايا. دونك لي كيستيون الاولين هما لي كروشي دو بواسون اون ديمونطريو لا دوزيام غولاسيون. الور ليكزيرسيس الثاني ولا ليكزيرسيس الاول فيه واحد لانو لاصق فيه واحد لو فيل وفيه واحد لا بارتيكل اللي كديبلاصا. هادو غادي نخدموهم في الفيديو الجاي. دونك هادو شويه ساهلين. دونك التمرين اللي قاصح شويه هو هذا. دونك اكزيرسيس 2. الور هاد ليكزيرسيس 2 فيه واحد لا بار اللي كدور كدير روتاسيون. دونك ها هو باين عندكم هنا عندنا واحد لابار ا بي طول تاعها هو 2 ا بورتي واحد الاكستريميتي نتاعها راه زد. دونك هذا زد هذا اكس هذا ايكغيك. دونك واحد الاكستريميتي نتاعها راها في زد نعطيوها ا والاكستريميتي الاخرى راها بورتي بواحد لاكس نسميوه اكس ا. دونك هاد لاكس اكس ا اللي اون روتاسيون راه كيدور بالنسبه لاكس بواحد الزاويه فيه. دونك هاد لابار كدير بحال هكا بحال هادي هي لابار كدير هكا وفي نفس الوقت كطيح يعني كدير دونك غادي نديكريو الموفمون تاعها. دونك غادي نبديو. الو نقراو شويه المعطيات. قالك سوا ار او اكس ان روبير غاليليان هذا هو اللي راسمه بالكحل اي سوا ا بي une barre homogène posant de masse M, dans la masse M, de longueur de A et de section négligeable. Alors, le mot section négligeable, c'est le mot clé les extrémités A de la barre glissant sans frottement. Alors, maintenant, frottement. Le long de OZ et l'extrémité B, يعني هذا OZ و l'extrémité B يعني هذا في OX Y في هذا لو بلان حتى هي glisser sans frottement sur le plan XY. On désigne par phi l'angle qui fait OB هذه مع X مع OX. θ c'est lui qui fait AB avec OA يعني θ هي اللي كيدير AB هذا مع OA. soit R1 هاد R1 هاد روبير R1 GA KA راهم confondés KA confondé avec K. دونك كنقولو كونفوندي ماشي تساوي يعني 3 تيغ. عندنا قلنا لو روبير سوا ار اكس او اكس 1 y 1 z 1 هذا لو روبير ريلاتيف تلكو او اكس 1 اي بورتي بار او بي يعني اكس 1 راها على او بي. صافي. هو غادي نزيدو نديرو واحد لاباز هنايا نسميوه اي 1 اي 2 اي 3 تلكو هاد لاباز مع لابار راه جاي معاه اي 1 هاودا معاه مع لابار ديريكت. وعندنا اي 2 راها دايرها بيربونديكولير راها عام بحال هذا هي اي 2 هذا ستيلو هذا اللي غادي نحطو هنا هادي لابار زعما هذا اي 2 لابار هاودا معها اي 1 هكا وغادي يبقى لنا اي 3 راها خارجه عموديه عليهم. دونك اي 3 و جي راهم متعاكسين. دونك اي 3 تساوي موان جي وراه عطاوها لنا هنايا اي 3 يقل موان جي. دونك لا بروميير كيستيون ديتيرميني لو لاغرانجيان دو لابار. دونك مي كيقولك ديتيرميني لو لاغرانجيان دو لابار يعني راه عندك هنايا في الحقيقه شي 5 د لي كيستيون. دونك خصك تعرف الدوغري د ليبرتي تعرف الفيكتور بوزيسيون تعرف لا فيتاس تعرف لينيرجي سينيتيك تعرف لينيرجي بوتونسيال تعرف المهم لي فورس اللي عند كونسيرفاتيف وكذا. المهم فيه بزاف تاع مالا. دونك حنا عارفين البروميير كيستيون شنو كتقولنا. بروميير كيستيون كتقولنا ديتيرميني لو لاغرانجيان تاع السيستم. الور حنا غادي نبديو. دونك عندنا بروميير كيستيون. دونك باش حنا نديتيرميني لاغرانجيان تاع السيستم هنايا بعدا باش نجبدو لي دوغري د ليبرتي راه ما بايناش صعيبه شويه. ولكن عندنا هنايا بعدا السيستم تاعنا هنايا السيستم
يكافئ سوليد. عندنا سوليد لابار. دونك اوتوماتيك عندنا 6 دوغري د ليبرتي. ولكن مهم عندنا 6 دوغري د ليبرتي، عندنا اكس جي إيكغيك جي زد جي، هادي واحد. والحاجة الثانية عندنا 3 غوطاسيون نورمالمون، ولكن في ليكزيرسيس قالوا لنا بلي هاد لابار عندها واحد السيكسيون نيغليجابل، الور كتنقص لنا واحد الغوطاسيون. دونك يعني باش نقول سوليد راه كيدور على راسو، يعني ملي كنقول سيكسيون نيغليجابل يعني غير بحال دي بوان بحال واحد لاكس، راه يقدر يدورها ويقدر يدورها، ولكن ما يقدرش تقول لي راه لو بوان كدور على راسها، راه بوان يعني بحال لو بوان كنيغليجيو لي غوطاسيون اللي كديرهم على راسها، راه نفس الشيء هنايا. دونك كنقولوا عندنا غير دو زونغل، عندنا تيتا وفي. دونك هنايا كيولي عندنا في التوتال كينقصوا من 6 كيوليو عندنا غير 5. دونك كيولي عندنا 5 دوغري د ليبرتي. الور هادو اللي باينين لنا بالاول نورمالمون خصهم يكونوا، ولكن حنايا واش خصنا نديرو؟ خصنا نحاولوا نديرو ريديكسيون، نقصوهم. دونك باش نعرفوا شحال خصنا نقصو ما غاديش يكون باين لنا اوتوما هكذا ديريكت، باش يكون باين شويه غادي نحسبوا الفيكتور بوزيشن. دونك كنحسبوا او جي. دونك هنا ملي كيكون عندنا سوليد ديما كنتعاملوا مع السونتر دو ماس نتاعو اوتوماتيك، كما تصداش راسك تحسب او ا ولا شي حاجه، ديريكت او جي، ومن بعدها في جي، ومن بعدها راك صافي لقيت كلشي لا فيتاس. دونك او جي عندنا او جي هذه هي او ا بلس ا جي. دونك او ا بلس ا جي. دونك او ا كلير باللي راها هي زد ا في كا بلس ا جي. هي ا جي هي الا كانت هذا دو ا يعني من ا لجي هي ا و ا جي راها سويفون اي 1 فيكتور انيتور اي 1. هذا اي 1 ندير له فيكتور هكا، نتمنى يكون كلشي كيبان. كلشي كيبان. دونك هنايا ملي كتشوف هاد الفيكتور دو بوزيسيون باش تهضر على شي حاجه خصك يكون عندك لا ميم باز. هنايا كا و اي ا ما عندهمش لا ميم باز، دونك خصنا نديرهم في واحد لا باز. حنا لا باز اللي يهمنا في هاد الحاله غادي ناخذ لا باز يو جي كا. دونك لا باز ابسولي. دونك باش نمشيو لا باز ابسولي كا راها في لا باز ابسولي بقى لنا غير اي 1. دونك اي 1 نديرو لها الاسقاط اي 1 تساوي. دونك الا كتشوفوا هنايا الا كيبان لكم هادي، دونك ها هي. دونك عندك هادي تيتا، عندك هادي تيتا، عندك كا وعندك اي ا وعندك اي ا، يعني هذا ها اي ا ها اي هاكا. دونك بحال هادي هي كا، هادي تيتا. دونك هنايا هاد تيتا غادي نحاول نسقط اي 1 الا كانت هادي كا هادي تكون موان كا. دونك اي 1 من هنايا من هاد الشكل هذا اي 1 هي سين تيتا في اي 1 ناقص، لانه هنايا كا راها تشوف الفوق وحنا غادي نديرو لها الاسقاط لتحت، ناقص الكوس تيتا في كا. ولكن مازال ما كملنا. علاش مازال ما كملنا؟ يلاه راه حولنا غير الاي 1 وكا، هادي سي بون، بقات لنا هاد لابارتي هادي عاوتاني خصنا اي 1 نحولوها. اي 1 شنو كتحول؟ دونك اي 1 هادي باينه اي 1، عندنا هنا اي 1 دايره كوس تيتا كوس في مع اي وسين في مع جي. دونك اي 1 يو ا، يعني ما تخلطوش بيناتهم. دونك عندنا كوس في مع اي بليس سين في مع جي، وهنايا نكونوا رجعناهم في باز واحد. الور نمشيو نمسحو هنا باش نكملو. هادي نخليها زد ا كا بليس ا في اي ا. هادي هي او جي نتاعنا. دونك واشنو غندير؟ غادي نمشي نعوض. دونك يو 1 غادي نعوضها هنا وهي هادي. دونك هنا نقدر غير هنايا يو 1 نحسبها هنايا باش تجي باينه بلا ما نعاود لها. دونك غادي هي سين تيتا في كوس في اي بليس سين تيتا نضرب عاوتاني في سين تيتا في سين في جي.
موان كوس تيتا في كا. دونك هادشي غادي فين نعوضوه هنا. دونك غير هادشي نضربو في ا. دونك في التالي نلقاو او جي هي. دونك حتى واحد الحاجة أخرى نزيدوها زاد ا. دونك هادي هي زاد ا. دونك عندنا هادي او، هادي ا، هادي دو ا، هادي تيتا. دونك هادي هي زاد ا. دونك إلا طبقت هنايا الكوسينيس. دونك الكوس تاع تيتا هو المحاذي للوتر، يعني زاد ا على دو ا. دونك منايا implique que ZA égale 2A في كوس تيتا. دونك غادي نعوضها ديريكت هنايا. دونك 2A في كوس تيتا سويفون كا. دونك هادشي غادي نمحيه بلوس A سويفون سين تيتا. شو غادي نكتبهم ديريكت ا ننشرها سين تيتا سين في سويفون U بلوس. دونك هادشي نمسحو عليا بلوس سين تيتا سين في سويفون جي مع ا سين تيتا سين في سين تيتا كوس في. سمحولي هنا سين تيتا كوس في سين تيتا كوس في. هادي كوس في هادي سويفون جي وتبقى لنا موان ا كوس تيتا سويفون كا. دونك صافي سالينا بهاد لابارتي هادي. دونك شنو عندنا؟ دونك هادي هي اوجي نتاعنا. دونك اوجي نقدر نكتبها. دونك اللي كيشوف هنا دو ا كوس تيتا مع كا وهنا موان ا كوس تيتا مع ا كا تبقى لنا غير ا كوس تيتا كا. دونك نقدر نكتب هادشي هكا. عندي ا سويفون اي عندي ا سين تيتا كوس في سويفون جي. دونك غادي ندير هادشي في لاباز اي جي كا سويفون جي عندي ا سين تيتا سين في وسويفون زاد عندي موان ا كوس تيتا. لا عندي ا كوس تيتا. قلنا دو ا كوس تيتا ناقص ا كوس تيتا تبقى لي غير ا كوس تيتا. دونك هنايا اوتوماتيك هنايا غادي يبان لي شويه الامور غادي تكون واضحه. نتمنى انه غادي يكون عندنا اكس جي هي ا سين تيتا في كوس في وعندي ايكغيك جي هي ا سين تيتا سين في وعندي زد جي هي ا كوس تيتا. دونك عندي تروا زيكواسيون اكس جي تساوي سين تيتا كوس في ايكغيك جي تساوي سين تيتا سين في زد جي تساوي ا كوس تيتا. دونك عندي هنا بحال نقولو تروا ليزون ثلاثة د لي ليزون. دونك من بعد نلقاو بلي دوغري د ليبرتي هي 5 ناقص 3 تساوي 2. دونك يبقاو لنا غير 2 دوغري د ليبرتي. علاش؟ لانه هنا عندي 3 د لي زيكواسيون اللي كينقصوا لي 3 د لي زيكواسيون لي 3 د لي ليزون اولونوم. وهنايا ما ننساوش بلي ا راها كونستانت. دونك il se fait seulement de يعني paramétrer le système par θ est fait pour décrire le système total. donc les paramètres اللي عندنا هنايا غادي يكون عندنا 2 دوغري د ليبرتي. دونك فيكتور د بوزيسيون خصنا ما نساوهاش شحال كتساوي. غادي نكونسيرفيها هنايا في شي ورقه عندي باش ما ننساهاش. دونك عندنا 2 دوغري د ليبرتي امبليك تيتا و في هما اللي غادي نشوازيوهم نخدموا بهم. لانه علاش نختاروا هنا تيتا و في راه باين علاش نختار. لانه كنشوف هنايا اكس و ايغريك و زد كيعتمدوا على تيتا و في. دونك هنا كلشي سيستم تاعي كي 1 كي 2 هما تيتا و في صافي. دونك هادشي اللي كاين هنايا. غادي دروك نحاول هذا وقيلا نخليه ولا نمسحو علاش نمسحو باش نكتب هنايا او جي شنو كتساوي. دونك او جي هي ا سين تيتا كوس في ا سين تيتا
سين في أ كوس تيتا. دونك هادي هي أو جي، دونك مننساوهاش. دونك حنا دروك لقينا أو جي، أوتوماتيك من نلقاو أو جي خصنا نحسبو في جي. دونك شنو كيقولنا؟ قالولنا في السيستم حسبو لاغرونجيان. دونك باش تحسب لاغرونجيان خصك تي تساوي كوا، ومن بعدا خصك لينيرجي بوتونسيال تساوي كوا. دونك حنا دروك غنحسبو تي. دونك باش تحسب تي هنايا عندنا سوليد، دونك تي هي 1/2 نطبقو التيوم تاع كوينغ، 1/2 في او كاري زائد 1/2 عاوتاني اوميغا لا ماتريس دينيرسي او بوان جي اللي راهم عطاوها لنا هنايا، عطاوها لنا ها هي. دونك حتى باش يكون باين شويه ليكزيرسيس، ها هو نخليه واحد المده هكا باش تشوفوه وتنقلوه عندكم. دونك عندنا ها هي لا ماتريس دينيرسي او بوان جي عطاوها لنا، ولكن فين عطاوها لنا؟ في لاباز اي 1 اي 2 اي 3. هادشي خصنا نعرفوه. دونك ام جي في اوميغا هنايا في اوميغا. دونك اوتوماتيك لا ماتريس دينيرسي عطاوها لنا في لاباز اي 1 اي 2 اي 3. دونك اوتوماتيك اوميغا خصنا حتى هي نديروها في لاباز اي 1 اي 2 اي 3. اما في جي ما يهمناش، المهم حنا نحسبوا لا نورم تاعو. لا نورم ما كيهمش فين كتحسبوا اش من باز، كيبقى هو توجور لو ميم. دونك الا عندك واحد ستيلو طون تاعو مترو، راه واخا تمشي في اي سيستيم دو كوردوني ديرو تلقى مترو، يعني لي لونغو سون انفاريون. دونك هنايا شنو خصنا حنايا لي بارامتر لي فاريابل اللي نحتاجو؟ خصنا لا فيتاس. دونك غادي نديريفيو او جي اوتوماتيك، ومن بعدها خصنا اوميغا، وصافي نحسبوا الانرجي سينيتيك نتاعنا. دونك هادشي غير قلت لكم علاش باش نعرفوا فين راحنا غاديين شنو باغيين. دونك هنايا غادي نحسبوا لا فيتاس في جي. دونك في جي هو دي دو او جي سيغ دي دو تي بالنسبه ل ار. دونك لا باز الاول. دونك دي دو او جي دونك هي دي سيغ دي دو تي نتاع من؟ نتاع ا سين تيتا كوس في. دونك بلا ما غادي نكتب هادشي حيت هاد السبوره صغيره ما غاديش يخدمني، دونك غنديريفي اوتوماتيك. دونك هادشي يساوي، دونك عندنا ا غادي تبقى على برا. دونك غنديريفيو سين تيتا تعطينا تيتا بوان في كوس تيتا، وتبقى لنا كوس في زائد عندي نخلي هنا تكون ناقص. علاش؟ لانه غادي نديريفيو الكوس في غتعطينا في بوان، سين تيتا تبقى، وكوس في تولي سين في. طبعا هادشي ما ننساوش راه سويفون، هادشي راه سويفون اي. دونك سويفون اي هادشي. هذا ديريفينا السطر الاول هذا. دونك لي كومبوزون سويفون نمشيو نديريفيو الزوج، تبقى لنا عاوتاني ا غنديريفيو سين تيتا تعطينا لا ميم شوز تيتا بوان في كوس تيتا في سين في. طبعا هادشي غادي يكون سويفون جي موان. علاش موان؟ هنا غادي يكون بليس. دونك عندنا في بوان سين تيتا وسين في تعطينا كوس في، دونك كوس في. دونك هادشي سويفون جي طبعا زائد السطر الاخر عندنا ا كوس تيتا، دونك تعطينا موان ا تيتا بوان سين تيتا. دونك كوس تيتا هي سين تيتا سويفون كا. دونك هادشي اللي كاين. دونك هذا هو لا فيتاس نتاعنا، لا فيتاس. دونك هاد لا فيتاس غادي نحاولو نسامبليفيوه شويه. دونك غادي نشوفو شنو نعملو شنو نديرو. دونك عندي هنا كوس تيتا كوس تيتا تيتا بوان ا. دونك غادي ندير ا تيتا بوان حتى كوس تيتا نعمل بها. دونك كوس تيتا نعمل بها شنو تبقى لي؟ تبقى لي كوس في سويفون اي بلس سين في سويفون جي الاولى زائد شو هنا عندي في بوان في ا، هنا عندي في بوان في ا، عندي سين تيتا عندي سين تيتا زائد ا في بوان سين تيتا ونعملو. دونك عندنا